عليكم خاوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خاوتنا عند هذا ال tapis في ال ovale، في الشباب، في الهبوب، راح يتصولدا. شحال درنا له هذا حسين؟ 250 الف. شحال حسين؟ 200 mille. ارحل لوس، ارحل لوس، 200 الف خاوتنا. ماركاو رؤوف، ماركاو، قول الله. هاي الحمد لله، فال فال فال، اي فاي 200 mille، 1 mètre 50 sur 2 متر، 1 متر 50 في ال ovale وفي ال carré. كمية خوتنا محدوده، كاين واحد 40 50 حبه، هاد 40 50 حبه خاوتنا، 40 50 حبه. اي ها هايلة هذه تاع الشهده تاع النحله، عش النحل. مرحبا بكم، سلام خويا. زيد واش عندك حسين؟ خاوتنا عندنا هذه كوزينه، ها هي 3 pièces 110 mille، 110,000 خاوتنا، 110. هذه بها بال rideau تاعها خاوتنا، هذه 3 pièces 110. ودوك نوري لكم ال rideau تاعها كذلك، 110,000 3 pièces، فيها les designs بزاف. كاين le même ال rideau تاعها، شو هاي تاع les macarons، شابه في الكابوتشينو. عندنا salle de bain في ال original، هايلة خاوتنا. مرحبا بكم ناس Alger، ناس بليده، ناس قليعه، ناس حجوط، مرحبا بكم خاوتنا في وزارة العرائس. رانا فوق الفوطه تاع جواجله، داخل marché النور، دير في المابس سوق النور، راك عندنا باذن الرحمن. هذه 3 pièces 100 mille خاوتنا، 100,000. شو شحال شابه هذه في ال 3D، في الهبوب، في الشبوب، مريقله مريقله خاوتنا، مريقله. 3 pièces 100 mille، 100,000 خوتنا. ال fourrure بقوة خوتنا، ال ovale، ال carré، tapis couloir، كبيرة صغيرة، هذه 800,000 خوتنا. خوتنا les jetés fourrure زوج ب90,000، ارحلوس، حاجة بالطبع خوتنا. ها ال rideau اللي قلنا عليه، ها assorti les chandeliers تاعهم، كيف كيف على حسابها. deux panneaux 110 خاوتنا، deux panneaux 110، 110,000. فيه les motifs كيما les chandeliers اللي وريناهم، كيما تصيبوا ال rideau تاعهم assorti خاوتنا. يسمى يطيحوا لكم زوج rideaux مع 3 pièces، tapis 3 pièces يطيحوا لك 220 حسين، 220,000. ايه هاي تاع الشاش. مرحبا بكم. les macarons عجبوني انايا، هايلين les macarons، ها fort قوة خوتنا، هذه قوة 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 خوتنا. ب l'emballage 250، كريستال خاوتنا، هاي دخلت les couleurs تاعها كاع في ال simple وفي ال imprimé. هذه بيج في ال uni كاينه، في ال imprimé كاين، ها blanc sale. وكاين واحد ال motif شباب بزاف، هاهي الورده تاعو جاية كبيرة، شوفوا ال design تاعو لداخل كيفاش داير. 480 في coffret خاوتنا، 4800، 480. هاي bois de rose بزاف وصلنا عليها، هاي دخلت خاوتنا، المهم راهي كاينه. مرحبا بكم خاوتنا. زيد نروحوا شوية شوية les coffrets، les piques، كاين les piques شوية. ها شحال هذا حسين؟ 450 الف six pièces. كوفرتا خاوتنا 730، دراو زوج مخايد، كوفرتا زوج مخايد six pièces. عندنا هذا ال coffret خاوتنا، هذا راهو ماشي السومه تاعو، دير 550، 550 six pièces كذلك. عندنا هذا تاع القذيفه شباب بزاف، هذا قوة، هذا يدير 800,000 خاوتنا، فيه 3 couleurs. عندنا هذا سيلين 480، هذا 450,000 خاوتنا. كاين هذا 1,050,000، كاين هذا اللي بالدونتيل في البروكار 1,050,000. الطفلة هذه شوف خاوتنا واش كاين عندنا. sortie de bain خاوتنا، كاين شوية sortie de bain خاوتنا، sortie de bain pour femme او دخل. كاين هذه 440,000، les couleurs كاع كاين، الالوان كاع كاين خاوتنا. ها bois de rose، blanc sale، bois de rose ثاني. هذا جاي في الموف تاع الفراشة 440 خاوتنا. les rideaux كاين بقوة خاوتنا، هاهم. Les panneaux عندنا les ors تاع الكوزينة 50,000 هايل. عندنا هذوما ثانيك هايلين les couleurs كاع. عندنا هذايا مريقل واحد الايامات يكون في ال trois pièces خاوتنا، ها 100,000. Les panneaux كاين خيرات، ها كاين هذا طومو 160، عندنا هذا 250، عندنا هذا 170,000 بالطبع خاوتنا. couette تاع 300 كاين، ودخلت هذه جديدة 50,000 خاوتنا، 50,000. ال rideau تاع 50 موجود. عندنا خاوتنا الشورى، دوك نقول لكم الشورى خاوتنا. هاي الشورى، شورى هايلة هايلة يا ودي تاع ليتري، هذه قوة دخلت. Les couleurs تاعها واش كاين حسين؟ ايه المطرح تاعها ها ودي مريقله، la finition تاعها هبال، الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، اللهم زد وبارك. Les couleurs ها هي grenat، ال beige، ال beige، وهذا design واحد اخر خاوتنا هذايا، هذا ال design كاع واحد اخر. المهم شحال درناها حسين؟ كابوتشينو 170,000 فقط خاوتنا، 170. هذا design واحد اخر، حلهم شو غير مخده. كل راهم مفرح الجزائر حسين، كاين وزير السعادة جمال بلماضي، وكاين وزارة العرائس خاوتنا، مرحبا بكم. راهي باينة وزارة العرائس دائما موجودة، الله يبارك ما شاء الله. حبوا غير نضحكوا مع خاوتنا، مرحبا بكم خاوتنا. المهم رانا في سوق النور داخل فوق البوسطه تاع جواجله خاوتنا، ولاد يعيش marché النور رانا داخل. مرحبا بكم خاوتنا ناس Alger، مرحبا بكم ناس حجوط خاوتنا، ناس قليعه، ناس بليده، مرحبا بكم خاوتنا، رانا غير جيرانكم، رانا هنايا. ناس باب الست بو عرفه، مرحبا بكم خاوتنا. ها يزيد واش عندك حسين؟ هذا واش كاين مرة؟ هذا واش كاين خاوتنا، ما تنساوش غير بارطاجوا لنا الفيديو، الله يجازيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.